اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس المونتاج للمبتدئين. اللي مش متابع الكورس معانا من اوله، احنا في الحلقه الاولى اتعلمنا اساسيات المونتاج، عرفنا يعني ايه مونتاج، عرفنا يعني ايه فيديو بقى، وتعمقنا في كل الكلام ده. هي بتاعت الاساسيات. الحلقه الثانيه الف ب مونتاج حرفيا، اتعلمنا فيها التقطيع، اتعلمنا نعمل فيها زوم ان زوم اوت اللي بيقولوا كده الف ب مونتاج. في الحلقه ديت يا صديقي هنتعلم بقى فنيات المونتاج. ايه اللي هنتعلمه الحلقه ديت؟ عدني معايا بس اتمنى ان انت ما تنساش مني. اول حاجه هنضيف ميوزك، وازاي نعليها وازاي نقللها وازاي نستخدم بدائل الميوزك عشان هي حرام زي ما انت عارف. تاني حاجه هنحط برضو الساوند افكت، وامتى نستخدم ده وامتى ما نستخدمش ده. وتالت حاجه هنضيف البيرول اللي هو الصور والفيديوهات اللي بتتحط على الفيديو الاصلي. الفيديو الاصلي اللي انت شايفه ده اسمه ايه رول، الفيديو الاساسي. الفيديو الثاني او الصور بتسمى بي رول. وازاي برضو نحط تكست، وازاي نتحكم فيها، وازاي نحطها بطريقه حلوه مش نحط كده والسلام. هنعمل برضو اكسبورت للفيديو. واقول لك على حاجه، في هديه قويه جدا جدا جدا. ايه هي؟ انا محضر لك 1000 فونت فور فري، وخلي بالك منهم اللي انا شاريه بفلوسي، فانا هعمله لك فور فري. هعمل لك حوالي 300 400 ترانزيشن اوفرلاي. وبالمناسبه ده انا هتعلمه برضو المحاضره ديت، ازاي نحط ترانزيشن اذا كان بقى جرين سكرين او على خلفيه سوداء او على خلفيه بيضاء، وازاي نحطها على الفيديو. ثالث حاجه عاملها في الفولدر ده ساوند افكت على قفا من يشيل. لو تعرف تعد عد، وهقول لك ايه اكتر حاجات انا بستخدمها عشان خاطر انت تستخدمها، هتلاقيها في فولدر لوحده. بس في محبه كده بيني وبينك، وهقول لك ازاي تحمل الحاجات ديت. اولا الحاجات ديت هتلاقيها في اول كومنت تحت مثبت. الحاجات دي مش هينفع تحملها غير لما تكون مشترك في القناه. تقول لي ليه الرخامه ديت؟ هقول لك والله محبه مش اكتر. انت تستفيد وانا برضه استفيد، غيرك يشوف الفيديوهات ديت، ناخد خير كلنا. ازاي نحملها؟ اقول لك برضه ازاي نحمل الحاجات ديت عملي. فمحاضرتنا النهارده دسمه، فاتمنى انك ما تملش مني زي ما انا قلت لك، عشان خاطر محاضره فيها شغل قوي جدا. عايزك تشغل ديت عشان خاطر فيها فنيات قويه جدا جدا جدا. يلا بينا صديقي. قبل ما نخش على المحاضره اقول لك ازاي تحمل الاضافات اللي انا حاططها لك في اول تعليق اللي هي هديه مني ليك. تاني حاجه المقدمه اللي انت شايفها ديت هتكون التاسك بتاعك، انك تحط بي رول وتحط كل الحاجات اللي احنا هنقول عليها النهارده، برضه تقصقص الفيديو فهتكون التاسك بتاعك، ودي هتلاقيها في الديسكريبشن. اتفقنا؟ يلا بينا نخش على المحاضره. تعال اقول لك بقى يا صديقي قبل ما نبتدي الحلقه ازاي نحمل الحاجات. يعني عامه هتلاقيها في اول كومنت في الفيديو اللي انت بتشوفه دلوقتي، هتدوس عليها. حلو كده، هيروح لك للبتاع اللي انت عايز تحملها منها. هدوس ايه؟ سبسكرايب اون يوتيوب، تشترك في القناه. طب انا يا عم عبادي مشترك، اعمل ايه؟ الغي الاشتراك يا حبيب اخوك. حلو كده، واشترك تاني. هترجع للموقع، البتاع اتفتح اهو، مديك اللون الاخضر اهو. هدوس انلوك. حلو كده، وداك ايه؟ للعادي جوجل درايف، وتحمل براحتك. عندك اول الانتقالات، وعندك الفونتات، وعندك الترانزيشن والساوند افكت. تمام يا صديقي؟ عشان ما تسالنيش ازاي نحمل الحاجه. يلا بينا بقى ايه نخش على الحلقه. بص يا صديقي، اول حاجه احنا بعد ما نقص وبعد ما نعمل زوم والكلام ده كله بنعدل الصوت. تعديل الصوت ليه كذا حاجه. انا بستخدم ايه في تعديل الصوت؟ بستخدم افكتين بس قبل ما يظهر الذكاء الاصطناعي وقبل ما يظهر الكلام ده كله. ايه الافكتين انا بستخدمه؟ يعني مثلا بص، مثلا دي الدخله. اهلا. حلو كده، ممكن دي الدخله. تعالى بقى ايه نطبق عليها. بص انا عندي اهلا بيك صديقي الجنب اليمين في المايك مش شغال، فبعمل ايه؟ زي ما قلت لك المحاضره اللي فاتت، بستخدم افكت اسمه، علشان اللي بالانجليزي بس، معلش على صوت الكيبورد عالي عشان هو جديد بس وكده، فكذا حد اشتكى، معلش. انا هحاول ايه اوطي الصوت شويه. بستخدم ليفت ويز رايت. حلو كده، بص مش نافع برضو، عشان خاطر انا عندي الشمال اللي شغاله مش اليمين، فهستخدم التاني العكس اللي هو رايت ويز ليفت بس كده. بص بقى، يعني دي احسن مثال اللي احنا نطبق عليه عشان في دوشه وكده. حلو، فانا بستخدم حاجه اسمها ريفيرب. حلو بص الدوشه قلت ريفيرب، وبستخدم حاجه ريفيرب ده للصدى عامه، وبستخدم حاجه اسمها دي نويز. دي نويز دي للوش. حلو كده، فالاتنين اتضافوا عندي هنا.
بص قلت خالص، وانا بستخدم بعدل فيها ادوس اديت، اعليها اوطيها براحتي. بس انا لو عليتها بكون صوتي مكتوم، فهي ملهاش حسبه. يعني انت تشوف المكان وتقعد مثلا تعلي وتوطي لحد لما تشوف المناسب. انا حافظ المكان بتاعي، بخليها مثلا من 10 ل 15 مثلا في الاتنين. يعني خليت في الريفيرب كده، وممكن نخلي في الدينويس نفس الكلام. فناخد وانت طبقت على حاجه واحده، خدهم بقى ايه كوبي على كله، كنترول سي، وحدد كله كنترول في بس. فايه انت شايف العلامه البنفسجيه ديت؟ فكده ايه ان في افكتات اتضافت. تيجي نشوف قبل وبعد، يلا بينا. بص اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس المونتاج. دي بعد ما ضفت الافكتات، ما تيجي نمسحهم كلهم ونشوف قبل وبعد. اهيت نحددهم ونمسحهم. حلو كده. بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من بص هتلاقي الشمال بس اللي شغال. العزيز في الحلقه الثالثه تيجي بقى نضيفهم كنترول في. عزيز في الحلقه الثالثه من كورس المونتاج للمبتدئين. انا بستخدم الافكتين دولت. في مليون افكت وتحسين الصوت، وفي مواقع ذكاء اصطناعي. لو عايزين نتكلم حلقه تفصيليه عن الصوت قولوا لي. بس دولت ايه بيقضوا الغرض والزياده. في بقى ايه في النسخ الجديده من 25 ل 26 بالذكاء الاصطناعي. تيجي نروح بقى ل 26 ونشوف. بالمناسبه احنا في الفيديو ده هنتحول من 26 لحد 2020 عشان خاطر نشوف ايه الفرق ما بينهم وايه الاضافات الجديده وهكذا. يعني دي اول اضافه جديده. انا ممكن احسن الصوت بالذكاء الاصطناعي. هنروح على الاوديو. حلو. هيجي لك اديت، تختار ايه الاختيار ده. بعد كده يعني دوس هنا انهانس. حلو كده. او يحسن الصوت تلقائي. حلو. انت ممكن تعمل كمان حركه صايعه، تقول له مثلا انا عايز الصوت ده ايه. يعني مثلا انا عايزه هو شغال وياخد وقت بس دقايق بسيطة، بس النتيجة هتعجبك. وتقدر بقى تتحكم فيها، تخليها مثلا صوت بودكاست، صوت مش عارف ايه، الكلام ده كله براحتك. يعني مثلا هو بيعدل بس ايه، هنشتغل نستنى بس دقايق، بعد كده ايه نرجع له تاني. بص دي بعد ما يعدل النتيجة. تيجي نشوف قبل. دي قبل، شايف الوش العالي؟ طب بعد او عدلها. وبقى ايه نروح لقائمة الافكتات ونشوف هو عدل ايه. مثلا لما نفتح القائمة ديت، وتتحكم بقى براحتك. يعني مثلا احنا بس عايزين ايه نعدلها في حتة فيها صوت عشان خاطر ايه نشوف الفرق. حلو. هندوس اهو ايهانس. بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس المونتاج. بيك صديقي بص دي قبل، ثانية واحدة معلش، دي قبل في الحلقه ودي بعد. صديقي العزيز في الحلقه الثالثه مش عاجبني برضو، نعمل ايه؟ هنروح نشوف احنا عايزين الصوت كايه. يعني مثلا عايزينه مثلا راديو. بص كده العزيز في الحلقه الثالثه العزيز في الحلقه الثالثه عمل لك صوت راديو. طب انا عايزه مثلا، انت بقى تقعد تجرب براحتك. مثلا يعني مثلا انا عايزه في غرفة صغيرة. العزيز في الحلقه الثالثه. حلو كده. انا عايزه في غرفة كبيرة. العزيز في الحلقه الثالثه. انت بقى براحتك، تتحكم براحتك. انا مثلا عايزه بودكاست، وده احسن حاجة عامة. صديقي العزيز في الحلقه الثالثه. وتتحكم هنا براحتك بقى ايه. يعني مثلا تقلل، العزيز في تعلي براحتك. هنروح لقائمة الافكتات ونشوف هو ضاف لنا ايه. ضاف لنا اهو الحاجات دي كلها، هو ضافها لنا من غير ما نعمل اي حاجة. حلو. اهيت كل الافكتات ديت. فانت ممكن تطبق الافكتات ديت في الفيديو عندك.
بيك صديقي العزيز في بس هو ما عملناش ايه، عشان عندي المايك بيستخدم ايه الشمال عن اليمين، فهو عملهاش عشان خاطر مش ده المعتاد. انا عندي مشكله في المايك عادي. في الحلقة الثالثة صديقي العزيز. تيجي نمسح كل الافكتات ديت ونشوف هو ضاف ايه. يلا بينا نمسحها. دلوقتي الاضافه نعمل ديليت كده. صديقي العزيز دي في قبل. الحلقة الثالثة من كورس. دي قبل، شوف بعد. يلا بينا اهو بعد ما ضفنا الحاجات. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقة الثالثة من كورس المونتاج. انا حاسس برضو ان في صدى، فاهمني؟ هنعمل ايه زي ما عملنا المره اللي فاتت، ريفيرب اهو، ريفيرب اهي، دي ريفيرب، ونتحكم فيها براحتنا. يعني فين هتلاقي اخر واحد عشان هو لسه متضاف جديد، وتتحكم فيه براحتك، تخليه مثلا 10 15 5 على حسب المكان اللي انت قاعد فيه. مالكش دعوه انا بعمل ايه، كل مثلا مكان وليه ايه حاجاته، يعني مثلا ليه الصوت بتاعه. العزيز في الحلقة الثالثة من كورس المونتاج للمبتدئ. يعني في الحلقة الثالثة انا عامه راضي عن النتيجه. فانت عندك الحاجتين، يعني مثلا ده الريفيرب والدينويز اللي احنا حاطيناه. صديقي العزيز في الحلقة الثالثة من كورس المونتاج جامد جدا، وده اللي بالاي اي عمل. بيك صديقي العزيز في الحلقة الثالثة. الاثنين جامدين قوي. عندك حريه الاختيار، اعمله كده. ايه خلصنا بتاع تحسين الصوت. في موقع بقى تحسين الصوت في ادوبي بودكاست، وفي كتير قوي من المواقع. فهو ايه، انا شايف دي انسب طريقه انك تعمل الصوت. لو انت شغال مثلا بالنسخه ال 2020 او نسخه ما فيهاش اي اي بالصوت، تقدر تعمل افكتين بس، اللي هو ريفيرب ودي نويز. حلو اللي حلو. شوف بس البتاع شغال، الدنيا تمام. ولو انت عندك مثلا نسخه فيها اي اي من 25 ل 26 تقريبا 24 فيها، مش متذكر، فممكن تستخدم الاي اي بس. فانت عندك حريه الاختيار في الاثنين، فانت ايه تتحكم فيهم براحتك. حلو كده. تيجي بقى ايه للميوزك. اولا بس واجب التنويه، الميوزك حرام من الاخر، يعني ما فيهاش الف، ما فيهاش حتى اختيار، هو حرام. انا بقع فيها، انا مش شيخ، انا بقع فيها برضو، بس بقع فيها مثلا في حاجات اعلانيه محتاجه مثلا ساوند افكت مع ميوزك حماسيه مش عارف ايه، بس في الاول والاخر حرام. فعشان كده يا صاحبي في معايا فولدر، وبالمناسبه هو مش الفولدر بتاعي، مش انا اللي عامله، ده اخويا ماريو بالمناسبه، هو مسيحي وبعت لي الفولدر ده. وسبحان الله يعني جه في العرض اللي هو مثلا هعرض الحلقه، فايه هنضيف ميوزك وكده. فهو الفولدر ده برضو هسيبه لكم في الديسكريبشن، تقدر تشوفه براحتك، تقدر تشوف القنوات اللي بيقدم الميوزك الحلال. الفولدر ده مش انا اللي عامله. حلو كده. يعني مثلا لو بيقول لك اهو اصوات حلال، حلو كده. ملحوظه ممكن تلاقي بنت بتعمل بيت بوكس او اكابيلا ده اللي هو بديل الميوزك يعني، في اللينكات فبلاش تستعملها. ماشي. انت مثلا لو مثلا دي قنوات اللي بيقدم الميوزك الحلال عندك، يعني نفتحهم واحده واحده. عندك قناه اسمها حلال بيتس، او فتح الرابط، دي قناه اسمها حلال بيتس. تعال نشوف مثلا حاجات هما بيستخدموها. ميوزك جامدة جدا خبال، هي مش ميوزك، هي بديل الميوزك بس جامدة جدا، عادي ممكن تستخدمها. وفي قناة تانية اهيت فتح الرابط، اسمها ايه؟ امبروفر، اسمها امبروفر. تعال مثلا نستخدم الحاجة ديت. دي تاني قناة، ممكن نروح لثالث قناة. حلو كده. نروح مثلا الأعضاء فقط، دي لكل الناس عادي. ده بيت بوكس، على اعتقد ما فيهوش ميوزك.
ما اعتقد، ما اعرفش. انت بقى عايزك تجربهم كلهم عشان خاطر وقت الحلقه. مثلا نفتح اخر قناه اهيت، حلو، نروح مثلا احسن فيديو. تبقى تقعد تجرب، وفي حاجات بقى ايه تحملها. يعني مثلا دي اسمها حلال بيتس، حلال ساوند. نفتح الرابط وتحملها بقى. تيجي نسمع حاجة مثلا، دي باك جراوند، تعال نسمعها. فعلا جامدة جدا. ممكن نستخدم حاجات في المقدمة بتاعتنا، واقول لك برضو هنختار ايه وهكذا. دي اول ملف. تاني ملف اهوت، ممكن نشوف ديت بيقولوا ايه. جامدة جدا. انت بقى جربهم كلهم. مؤثرات اسلامية، تعال نفتح ديت مثلا، بتشوف بتقول ايه. حلو كده. فعلا جامدين جدا جدا جدا. وكده انت حليت مشكلة الميوزك. انت عندك خيارات لا تعد، براحتك بقى. انا ما فتحتش كله معاكم. يعني انت مثلا عندك كم قناة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 قناة. 13 قناة. شوف كم قناة، شوف كل قناة منزلة كم فيديو او كم ساوند. عندك كم مثلا فولدر تحملهم؟ 1 2 3 4 5. عندك 5 فولدر. يعني مثلا فتحت 3 معاكم، بص فيها قد ايه. وفولدر التاني نفس الكلام، فيها كتير. وفولدر التالت فيها كتير، وما فتحتش كله. انت فاهمني؟ فانت عندك خيارات لا تعد لا تحصى. كده خلصنا حاجتين، مشكلة الموسيقى، حلو كده، وتحسين الصوت. كده خلصنا 2. تعالى بقول لك على اهم حاجة، وهي الساوند افكت. وحرفيا بتنقل الفيديو في حتة تانية. انا في الساوند افكت انا محمل لك حاجات جامدة جدا في الفولدر اللي انت تحمله ان شاء الله. حلو كده. يعني مثلا دي الفونتات، انا هحمل لك 1000 فونت كاملين. حلو. ودي اولد فيلم، اللي هي مثلا اللي هي الابيض واسود والكلام ده، ترانزيشن فلاش. وعندك اللي هي النويز بتاعت الفيلم القديم. هقول لك برضو ازاي نستخدمها ونستخدمها النهارده. والساوند افكت بقى، الساوند افكت عندك محمل لك، حاطط لك 633 اف ساوند افكت. ما اعتقد انت مش تحتاج اكتر من كده، اعتقد يعني. صوت الفكرة، صوت الرياح، متعة شوية. تعالى نشوف حاجات اهيت. حاجات انت لو عملتها صح هتطلع بحاجات كويسة. دي بقى اكتر حاجات انا بستخدمها في الساوند. هي هتلاقي معلش بس في فولدر الفونتات، فعشان لخبطت الدنيا معلش. تيجي نسمع الرايزر ده. اكتر حاجات المونتير بيستخدمها، هقول لك بنستخدمها في ايه. يعني مثلا انا حاجه فيها حماس قوي وعايز اقطع المشاهد مره واحده، هي ديت مثلا. اهيت حماس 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 حماس، وقف. هنستخدمها في ايه؟ هقول لك نستخدمها في المقدمه اللي احنا بتاعتنا، وبرضه ايه نعملها لك دلوقتي. وفي حاجات معلش بس كله ضايس في بعضه. ودي بقى الهوش، دي اكتر حاجه بتستخدم في بنتقل من مشهد لمشهد. بص وصلت. تيجي نسمعها تاني او مميزه برضو. وعندك ديت اكتر حاجه انا بستخدمها، اكتر حاجه حرفيا. حس فيها الهوش وفيها الرايزر الاتنين مع بعض، واخد بالك. ودي بتميز الواحد يعني. برضو ايه، انا هحط لك تحملها. دي حاجة رعب شوية، ودي حاجة رعب رايزر زي أول حاجة احنا استخدمناها. مثلا بص ووقف مرة واحدة، فاهمني؟
يعني دي اكتر حاجات انا بستخدمها. وبحاول برضو بحب استخدم مثلا ساوند اسمه الهيت بعد الرايزر على طول. هقول لك ازاي نستخدمها دلوقتي. شايف الرايزر بعد كده اوقف مره واحده بحاول اطعمها بالهيت ده، وهتلاقي في ناس كده بستخدمها. انا بقى ده الساوند اسمه الهيت، في كل الحاجات اللي تبع الهيت باصوات مختلفه. حلو كده. وفي حاجه تانية برضو اسمها كاميرا شطر، بستخدمها ايه مثلا لما احط صور، احط فيديوهات وهكذا. الكلام حلو. تيجي بقى نطبق، يلا بينا. يعني مثلا احنا كده قلنا ايه بس عشان ما نتوهش من بعضينا. قلنا الساوند، قلنا بدائل الميوزك، قلنا تحسين الصوت، وهنخش بقى ايه على دلوقتي ازاي نعمل سلو موشن وازاي نسرع الفيديو. حلو. بص يعني مثلا تعال نطبق في اول حاجه معانا. شايف ديت؟ انا مثلا عايز اسرعها وعايز ابطئها. في عندك حاجتين. اول حاجه دوس كليك يمين، حاجه اسمها سبيد. حلو كده. السرعه عادي. ممكن مثلا ازود السرعه او اقللها. ممكن مثلا اخلي هي اصلا الطبيعي 200، طبيعي 100، فانا هخليها 200 فالسرعه هتزداد في 2 فالسرعه هتزيد. حلو كده. ايوه. تيجي نشوف قبل. ايوه بلف ببطء. حلو كده. طب عايزين نعمل سلو موشن نقللها. مثلا هي 100 نخليها مثلا 50 مثلا 50. فزادت قلت السرعه للضعف مثلا. اهي بلف بالراحه. دي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه شايف تالت واحده ديت اللي هي في القائمه ديت العمود ده. هنعمل حاجه اسمها ريت تول. حلو كده. ريت تول ديت نفس الكلام، بس بدل ما تروح مثلا سبيد دايركشن هي موجوده عندك في الاختصارات، وبراحتك بقى مش اللي هو تكتب ارقام. يعني مثلا انا ممكن اعلي براحتي. بص السرعه هتبقى عامله ازاي. لف بالراحه. حلو كده. حلو. طب انا عايز ازود السرعه. اهي اقلل. اهي هتلاقيني بلف بسرعه. طب مثلا ايه، انا لما اقلل السرعه او ازود السرعه يبقى في صوت مش حلو. تشيله ازاي الصوت ده؟ يعني مثلا لو دوست هنا ديليت كله هيتشال. دوس الت على الصوت بس، الصوت لوحده اتشال، يعني مبقاش فيه صوت. حلو كده. طب نفس الكلام مع الصوره. دوس الت على الصوره، الفيديو ايه هيتشال والصوت موجود. او نرجع تاني كنترول زد عادي، نرجع للسرعه الطبيعيه اهيت. واقول لك بقى ازاي مثلا نستخدم السرعه ديت ونحط عليها ساوند افكت تبقى جامده قوي. هقول لك دلوقتي. مثلا انا شايف السرعه مناسبه لحد هنا مثلا، عشان دي ايه في الاول حاول ايه الفت انتباه المشاهد في الاول. انا شايف لحد هنا حلو. حلو كده. بقى ممكن نحط افكت زي الهوش اللي احنا قلناه مع بعضينا، بس نروح نجيبه. هنعمل فولدر اسمه عبد الهادي. حلو كده. اضافات واضافات جديدة. حلو كده. نروح للساوند، الحاجات اللي انا بستخدمها اهو. الهوش راح فين؟ الهوش وديته فين ده؟ اهو. طب بص الأذان بيأذن، نكمل الأذان بس ونرجع تاني. ماشي؟ رجعنا تاني بعد ما الأذان خلص، وأتمنى تكونوا بتصلوا. ده اللي باقي لكم. احنا كلنا بنسعى في الدنيا وفي الشغل زي ما انتم شايفين، بس ده اللي باقي لنا يعني، فأتمنى تكون بتصلي. نرجع تاني لموضوعنا. مثلا ده الفيديو احنا سرعناه زي ما اتفقنا بالريت تول ديت. حلو. نرجع تاني. مثلا هستخدم الهوش اللي احنا اتكلمنا عليه. احنا بنطبق دلوقتي عملي. حلو. مثلا نيجي لأوله، نشيل الصوت بتاع الفيديو
احنا قلنا ندوس الت. حلو كده. بص كده ممكن نهايته هنا، ممكن ونجيب بقى الحاجات ديت اللي هي بتاعت الفيديو التاني. احنا قلنا هندوس هنا في الفراغ يا اما ديليت يا اما اما اسمه ده كليك يمين وديليت على طول. حلو. بص كده. اهلا بيك صديقي. ممكن انا عايزه نهايته هنا، نعمل ايه؟ نزود السرعة برضه. بص كده. اهلا بيك صديقي. اهلا بيك صديقي. اهلا بيك صديقي. اهلا بيك صديقي. ممكن الصوت متاكل سيكا، ندوس الت ونمشي الصوت كده سيكا. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس المونتاج للمبتدئين. اهلا بيك صديقي. اعتقد كده انا راضي عن النتيجه. واي حاجه كنترول اس بقى سيف في البروجكت كده. ايه، اهلا بيك. احنا دلوقتي شغالين عملي على الساوند افكت. تيجي نخلص الساوند افكت بعد كده بقى نشتغل واحده واحده. يلا بينا. بيك صديقي العزيز في الحلقه. بص في الحلقه الثالثه انا عايز في الحلقه الثالثه مثلا اعمل رايزر بعد كده هيت. تيجي نشوف. يلا بينا. فين الرايزر؟ اهو. نشيل بس نهايته، نشيل بدايته عشان في فراغ في الاتنين. بص. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه. قبل ما يقول الحلقة الثالثة يكون البتاع انتهى ودخلنا بالهيت. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه. يعني مثلا نقعد نمشي كده لحد لما نوصل ايه الحلقة الثالثة. بعد كده ايه نخش بالهيت. حلو كده. الهيت فين؟ الهيت اهو. انا في الهيت ده حاطط لك اكتر من صوت تبع الهيت. ممكن ايه نشيل الباقي وناخد اول صوت بس. بص كده. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه. من كورس المونتاج للمبتدئين. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه. كده نتيجة مرضية بس الصوت عالي. العزيز في الحلقه الثالثه. الصوت عالي بتاع الساوند افكت. نعمل ايه؟ هنعمل كده، نحدده وكليك يمين برضو على الماوس حاجة اسمها ايديو جين، وعايزين نعليها نزود الارقام وانت برضو تشوف. عايزين نقللها، انا عايز اقللها اعمل ماينس اللي هو الناقص ونخليها مثلا ماينس 7. حلو كده. تيجي نشوفها. انا في الاول مش هعليها، مش هوطيها اللي هي بتاعت الوش عشان خاطر مفيش صوت بيدخل فيديو. بص. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه. كده انا راضي عن النتيجه. دي اول حل في الايديو جين. ممكن تعمل حاجه تانية توطيها بيها. شايف اللي فوق دي اسمها ايديو كليب. حلو كده. هدوس عليها مثلا. انا حاطه مثلا في اللايرز التانية دي بتاعت اللي هي الهوش تحت الرايزر. حلو كده. ممكن نوطيها براحتنا هي الماينس، او ممكن نعلقها براحتنا اللي هي الزائدة. عزيز في حلو كده. بس انا خلاص بقى عملتها في الفيديو جيم مش هعملها دلوقتي. عزيز في الحلقة الثالثة. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقة الثالثة من كورس المونتاج للمبتدئين. انا اعتقد كده انا راضي عن النتيجة جدا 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 تحت الساوند افكت. حلو. اللي مش متابع الكورس معانا من الاول واحنا هنمشي مع الفيديو. حلو كده عشان خاطر لو في ساوند افكت عايزين نحطها. الحلقه الاولى اتعلمنا اساسيات المونتاج، عرفنا يعني ايه مونتاج، عرفنا يعني ايه فيديو بقى، وتعمقنا في كل الكلام ده اللي هي بتاعت الاساسيات. الحلقه الثانيه الف ب مونتاج حرفيا، اتعلمنا فيها التقطيع. بص انا اقول لك نصيحه. انت خلي مثلا الساوند افكت اللي انت هتحطها مع البيرول. تيجي نطبق عملي بقى. خلاص يلا بينا. بص البيرول الصور او الفيديوهات اللي احنا نحطها مثلا هنختار مثلا اي حاجه. مثلا هنختار الفيديو ده. بديك مثال. هنختار مثلا الفيديو ده ونحطه على الفيديو الاصلي. حلو كده. في ايه
بيقول لك ممنوع تحطه ليه؟ عشان خاطر مقفول اللي هو ايه الايه ديت. هنفتحها بص كده اهيت اتضاف. حلو اهو. حلوه التركه ديت. قال لي حلو. اللي مش متابع في الصوت بقى اللي هو بتاع الفيديو الاصلي اللي احنا حاطينه هنعمل ايه؟ الت على الصوت اللي احنا ضايفينه هنمسحه كل اساسيات المونتاج، فالصوت اتضاف فالصوت اتشال. بقى في ايه؟ دي اللي معانا. بس هو انت يا دوب بس هتسحبها هتحطها على الفيديو الاصلي. بص اتضاف هنا من غير الصوت. ليه؟ عشان خاطر احنا في الاف اللي هي الفاليو بتاعت الصوت، فاحنا هنعمل ايه؟ هندوس عليها نرجع تاني اهيت الصوت مع الصورة اتضاف. الايه ما بيحطش الفيديو اصلا او الفيديو بتاع الفيديو، والفي اللي هي الصوت ما بيحطش الصوت. حلو. فانت تعمل ايه؟ تشيل الاثنين لو الاثنين معمولين وتحط البيرو اللي براحتك. حلو كده. اذا كان فيديوهات او اذا كان صور، لو في صور مثلا عايز اضيفها لكم، مثلا دي صورة اهيت نفس الكلام. طب الصورة ديت متاكلة يعني مش دي الصورة الأصلية. بص الصورة الأصلية عاملة ازاي؟ موجودة كاملة. نعمل ايه؟ دي ليها حل برضو. هنروح برضو على البتاع وندوس ايه كليك يمين وندوس ايه اللي هي ست تو فريم اللي هو ايه خليها على قد الفيديو اهيت. طب ليه اصلا اتعملت كده؟ عشان خاطر انا عامل الصورة ديت 4K بيكون متاكل زي ما انت شايف. نعملها نرجع تاني كنترول ايه كنترول زد بقت ايه اتش دي عادي مقاس الفيديو. ممكن مثلا هي مش محطوطه كامله، ممكن محطوطه كده 720 معموله اتش دي مش فول اتش دي. فهنعمل ايه برضو؟ كليك يمين ست بس. ممكن برضو حركه تانية، ممكن ندوس على الصوره كامله ونصغر ونكبر براحتنا من الجنب. دي تاني طريقه. اول طريقه بيخليك مسطره زي بالفيديو، ممكن تعملها يدوي زي كده، او ممكن تعملها يدوي برضه من تانية. شايف اللي هي عملناها المره اللي فاتت سكيل اهيت، تكبر تصغر براحتك، توديها شمال توديها يمين براحتك، تعليها فوق تنزلها تحت برضه براحتك. فالاسهل اللي هي تخليها ست تو فريم. انا بس عشان ايه قعدت العب معاكم فنرجع تاني اهيت ريسيت. فبقت الصوره الاصليه هنخليها بقى ست اهيت اتحملت على مقاس الفيديو اللي احنا عاملينه. حلو. قال لي حلو، بس احنا مش عايزين نضيف ده دلوقتي. احنا ايه هنشوف المناسب للفيديو ايه ونضيفها ونطبق دلوقتي عملي. حلو. قال لي حلو. عامة اللي هي الميوزك او بدائل الميوزك احنا بنضيفها في الاخر خالص، ما بنحطهاش في الفيديو في الاخر خالص. فايه احنا نمشي مع بعض واحده واحده اهيت. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس المونتاج. دي انا عايز اخليها مثلا حاجه احنا نعملها. يعني مثلا هشوف باك جراوند مثلا نروح لعبد الهادي اضافات. مش شرط اللي انا بعمله انت تعمله، يعني انت خلي انت في مجال ابداعي، انت تخلي البصمه بتاعتك، انت تخلي الطريقه بتاعتك، انت فاهمني؟ يعني مثلا ممكن نحط مثلا الخلفيه ديت اضافت مع الصوت عادي، معلش اضافت مع الصوت الت على الصوت اتمسحت. حلو اهيت بقى في خلفيه. ممكن نحط بقى ايه نكتب الحلقه الثالثه، او ممكن انا مش عايز احط فيديو، مش عايز احط خلفيه. ودي بالمناسبه التجديد برضو نروح مثلا 2026 دي برضو الاضافه الجديده اللي انا بستخدمها كتير. الاول كنا اول بس نعدل كده الدنيا نخليها، انا بحب اشتغل على ديت اللي هي فيرتيكال ايا كان وبخليها كده. حلو كده يكون كل حاجه ظاهره قدامي. يعني مثلا ديت صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس المونتاج للمبتدئين. الحلقه الثالثه من كورس المونتاج للمبتدئين. انا بعمل ايه بقى؟ دي بقى اول كنا بنروح مثلا اوتو براش على افتر افكت ونشيل الباك جراوند علشان خاطر نحط اي حاجه ورانا في الخلفيه، مثلا نكتب كلام، نحط صور، نحط فيديوهات. دلوقتي ادوبي
سهلت لك الدنيا ادوبي بريمير. بقى في حاجه اسمها الاول كان روت برش، في حاجه دلوقتي اسمها اوبجكت ماسك. هنعمل ايه؟ هنعمل تو لايرز، هندوس على الت حلو كده، وقررنا ايه؟ قررنا الصوره. هنعمل بقى حاجه اسمها اوبجكت ماسك. اوبجكت ماسك ده بيتعمل ازاي؟ بيتحط هنا مثلا. هختار مثلا هو بس ايه، مثلا انا هختار ديت وشي بس، انا بس بديله مهمه صعبه عشان خاطر انا حاطط وشي ووشين ورا الصوره. فمثلا انا هختار ديت حلو كده، قال لي حلو. وتحكم فيها براحتك، يعني مثلا انا مش عايز ديت. اوكي. طب بقول لك ايه، تيجي نطبق على حاجه اسهل مثلا سيكا. مثلا نطبق على حاجه بتاعت المحاضره اللي فاتت. نروح لعبد الهادي مونتاج مثلا، دي بتاعت المحاضره اللي فاتت حلو كده. هنعمل ايه؟ هنعمل تو لايرز زي المره اللي فاتت زي ما احنا عملنا حلو. وهنعمل هنا معلش بس دي 2020، نروح ل 26 معلش اهو 26، وناخد نفس الفيديو ونحط. نعمل ايه؟ نعمل تو لايرز حلو كده. الت اللي انا عامله ده، بص الكاميرا بعمل كده ليه؟ المهم ما علينا، عشان بصور لنفسي بشوف الصوت الدنيا تمام ولا لا. مثلا ايه، عشان خاطر ما ناخدش وقت في التحميل، نحدد الحته الصغيره ديت. والله قمر اهيت اوبجكت ماسك، ندوس عليها الاوبجكت ماسك اهو حلو. اهو هحدد وشي حلو. طب انا عايزه يمشي فريم باي فريم مع الفيديو كله، عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر ما يعملش في حته وفي الاخر يبوظ في حته. فهنعمل هنا، هبص ركز معايا اهيت، ركز هنا كده، هتلاقي ماشي فريم باي فريم بتتابع وشي حلو اهو. وياخد دقايق بسيطة بس الدنيا هتظبط. بس انا عايز لحد هنا مثلا، لحد هنا. نرجع لحد هنا، هو عمل لحد هنا، انا عايز لحد هنا عشان خاطر ابقى اوريكم عملي. يعني مش عايز الفيديو كله عشان خاطر وقت الفيديو. هو مشي حته اهيت، الفريم زايد، اعمل كي فريم والدنيا تمام. طب انت تقول لي كده، تيجي مثلا نضيف كلام، مثلا نكتب الحلقه التالتة حلو كده. وشايف اللايرز اللي احنا عملناها ديت، هنخلي الكلام تحتيها، الكلام مش ظاهر. فدي بقى التركايه. مثلا نروح الفيديو الاصلي، شايف اوبجكت ماسك ديت، نخليها تحت الاوباستي. نفتح بس الاوباستي كده، الاوبجكت ماسك نخليها تحت الاوباستي، فبقى الكلام تحتيها. طب فين يعمل الكلام؟ اهو كبر براحتك اهو بقى تحت الوش حلو كده. ضفنا الكلام. طب ما تيجي نظبط الكلام، تيجي نظبط التكست بتاعه. هندوس ايه؟ كليك يمين، ندوس على الحلقه الثالثه ونختار باي فونت احنا عايزينه. بالمناسبه انا حاطط لكم فونتات انا بستخدمها في الفولدر اللي انت هتحمله ان شاء الله. مثلا انا هستخدم الفونت ده، فكك من ده، استخدم ده مثلا بديك اي مثال، ده يا عم، ده يا عم، اي حاجه حلو كده. مثلا اخليه ورايا، بس انا عايز مثلا حركه صايعه، هعمل ايه؟ صغر بس ديت سيكا حلو. اخلي مثلا الحلقه الثالثه، اخلي الثالثه تحت الحلقه، اخلي الكلمتين تحت بعض حلو كده. هاجي مثلا في النص هنا وعند اخر كلمه، عند اخر حرف، ادوس شيفت وحرف الت او الجي او الجي، نكبر بص كده بقت ادت حته احترافيه. هنعمل لايرز تانية حلو كده وننزلها تحتيها حلو. ونكتب ايه؟ الحلقه الثالثه اللي احنا اصلا واخدينها كوبي. هنيجي مثلا لهنا، هنا نعمل نفس الكلام اهيت حلو. هنا اهيت نفس الكلام، ونكبر لحد لما تبقى تحتيها حلو. اهي تحتها بالظبط. بس بقت الحلقه الثالثه والدنيا تمام حلو. عايز اغير اللون،
هنروح عند البتاع، عند الكلمة، وهو اللون اهو، ونخليها مثلا احمر، اسود، اي لون عايزه تغيره براحتك. حلو كده. وخلي مثلا ستروك اللي هو مثلا الحواف بتاع الكلمة، نكبر الستروك ونصغر براحتنا. ماشي. انا بستخدم الشادو الصراحة، الشادو بعليه، خليه مثلا اسود. حلو كده. ودي بقى ايه، بودي يمين بودي شمال، بعلي فوق وهكذا. انا بخليه طبيعته عادي، ودي بخليه ينزل تحت يطلع فوق، نفس الكلام بخليه برضو لطبيعته. ممكن ننزله سيكا كده عشان يبان. ودي بقى ايه، اخليه حاد، اخليه ناعم براحتي. حلو. يعني مثلا دي انا موافق كده على النتيجة الصراحة. يعني مثلا تيجي نكبر اهوت، بقت الكلمة وراها وحطينا الشادو والدنيا تمام. ده بالنسبة للفونت. طب بص بقى يا صديقي، انا عايز اعمل افكت للفونت عشان يخش بطريقة حلوة. بص، هتروح هنا لفيديو افكت، دي تحت البريمير، تحت البريمير. حلو كده. فيديو ترانزيشن قصدي، مش فيديو افكت. افكت ده بيفضل على الفيديو، فيديو ترانزيشن اللي هو بيدخل والخارج بس. حلو. ممكن مثلا نستخدم ديت. بص ديت هنعملها ازاي. حلو. دي الانيميشن. طب نعمل ديت، شايف؟ طب ديت حلو. قال لي حلو. هل ده عبادي بتاع البريمير الرسمي اللي موجود في البريمير؟ والله ما فاكر دي اضافه انا محملها ولا لا. بس انت مع سيرش سريعه مثلا تكتب مثلا عايز انزل بلوجنز، عايز انزل مش عارف ايه، وتكتب مثلا بريمير، هتحمل على قفا من يشيل مثلا. ما اعتقد دي بتاعت فيلم امباكت، دي بتاعت فيلم امباكت. ودي بالمناسبه الاضافه الثالثه اللي بستخدم بريمير 26 عشانها. يعني مثلا اهيت تكست ترانزيشن اهو. حلو كده. لا انا هستخدمها مثلا على الثالثه ديت، دوس ابلاي. بص بقت عامل ازاي. حلو. جرب بقى، في كتير اهيت جليتش مثلا اهيت، في كتير قوي. في ديت وفي ديت وفي التلفزيون ديت وفي بقى اضاءات. يعني مثلا شايف ديت زي الولعة كده، انا مش عاجبني كده. ممكن اصلا ادوس على الافكت نفسه، نروح افكت كنترول واقول له سربرايز مي، فاجئني يا عم بنتيجة تانية. هيت دي النتيجة التانية، شايف؟ مش عاجبني برضو، هقول سربرايز مي. هيت مش عاجبني، وهكذا. تقعد تلعب معاه براحتك. انا مش عاجبني ديت، هروح مثلا فيلم امباكت. اهم حاجه لازم تحدد الحاجه اللي انت عايز تحط عليها الافكت. مثلا كلمه الثالثه دي سايت، هدوس اهو. بص عمل ازاي، شايف؟ دي انا بحب الترانزيشن ده الصراحه، مش عاجبني بس انا عايز على نفس نطاق الترانزيشن. نروح حدد على الترانزيشن نفسه، نروح عند افكت كنترول اقول له سربرايز مي. بص عكسها لك، بدل ما هي راحت من الشمال لليمين، جت من اليمين للشمال. هقول له برضه مش عاجباني سربرايز. اهو جابها لك من تحت لفوق، مش عاجبني. اهو جابها لك ايه، من اليمين للشمال، مش عاجبني برضه. جابها لك من فوق لتحت. وتقعد تجرب بقى في مليون ترانزيشن. الصراحه اضافه فيلم امباكت دي عجباني الصراحه. مثلا دي اهم حاجه لازم تحدد الكلمه اللي انت عايزها وتدوس ايه ابلاي. بص عجبني الصراحه، عشان كده ايه بستخدم البتاع ده عشانها. مثلا احنا حطينا الترانزيشن والدنيا تمام. حلو. في حاجه بقى ايه، انا عايزك تقعد تجرب، مثلا اخلي الكلام بيتهز اهو. بص كده ركز على الكلمه بتتهز، شايف بتتهز ازاي؟ انت بقى بتقعد تجرب براحتك، فاهمني؟ فعشان كده انا بستخدم الصراحه 26.
في الاضافات نرجع برضو نفكرك احنا عملنا ايه في الاضافات. انا بستخدم ل 26 او 25 عادي، فرق مش كبير، عشان خاطر الاوبجكت ماسك ان انا بشيل الخلفيه بدل ما اروح مثلا لافتر افكت او كاب كات او برنامج بديل. فادوبي بريمير عملت لك الاضافه ديت. تاني حاجه فيلم امباكت، عندك ترانزيشنز على قفا من يشيل، ومش ترانزيشنز بس، عندك افكت مثلا عايز اعمل بلور اهو، عايز اعمل بلور مثلا البلور بتاع تحت اهيت حلو، ما عملش ليه بلور على وشي علشان خاطر انا عامل 2 لايرز اهو، عملت حددت وشي وعمل بلور اهو. ترجع تاني كنترول زد حلو. في الوان يعني مثلا ممكن مثلا نحدد الفيديو الاصلي واعمل لك بص براحتك بقى. ترجع تاني كنترول زد. فانا عايزك تقعد تجرب. وفي بقى ايه ديت، تيجي نشوف بتعمل ايه. وفي ديت بص عمل الحواف ازاي. فالصراحه في حاجات كتيره قوي بتوفر وقت. مثلا نشيلك الخلفيه انا مش عايزها دلوقتي، وفي بقى الوان مثلا بص ديت انا عايز اعمل الوان في الخلفيه، او تعالى مثلا نجرب في فيديو اصلي مش فيديو عاملين له 2 لايرز اهيت. نروح بس مثلا ده فيديو اصلي حلو كده، انا مش عاجبني اللون اللبني ده، هروح اعمل ايه فيكتو كنترول اقول له ايه سربرايز مي، عمل لك لون تاني سربرايز مي. تقعد تجرب براحتك. مش عايزه دلوقتي خالص، هعمل ايه همسحه. وفي ديت مثلا انا لو ركز معايا كده شوف عمل ايه في اللون الابيض. دي بستخدمه امتى؟ مثلا في النهار، مثلا ارجع تاني كنترول زد في النهار. قلت لك لازم تحدد وتعلي بقى براحتك وتقلل براحتك. بترجع تاني كنترول زد اوكي. مثلا في ديت شوف عمل وشي ازاي. شايف انا مش عاجبني اللون البرتقاني ده، هعمل ايه؟ اروح الافكت كنترول اقول له سربرايز مي، اغير لك اللون سربرايز مي وهكذا بس. فانا عايزك ايه تقعد تجرب. ودي مثلا بيكسلز اللي هو عمل لك بلور. ترجع تاني كنترول زد. ودي بقى ايه ان انا اخلي كلامي اخلي الفيديو بتاعي يتهز. بص شايف بيتهز ازاي وهكذا. فانا الصراحه الحاجات ديت فشابوه الادوبي عليها اللي هم عملوا الحاجات ديت. فعشان كده انا بشتغل على 26. وفي المحاضره ديت هل في فرق كبير بقى ما بين 26 و 2020؟ هم 3 حاجات ديت اللي هو اوبجكت ماسك والفيلم امباكت اللي هو فيه الترانزيشن وفيه الافكتات وفيه كل حاجه. وثالث حاجه اللي هو مثلا بعدل الصوت بالاي اي. دي اهم مميزات التحديثات. فعشان كده انا بستخدم الصراحه 26. مثلا تيجي بقى نطبق، انا مثلا النهارده هشتغل على 26. طب ليه يا عباد انت كنت متفق معانا على 2020؟ مفيش فرق يا صديقي، انا بس عشان خاطر بوريك الحاجات اللي احنا هنبدع فيها. مثلا احنا عملنا 2 لايرز في المقدمه. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه. مثلا انا نمسح بس ديت، انا عايزه مثلا نشيل الخلفيه ديت عشان خاطر اكتب الحلقه الثالثه ورايا. حلو كده. اعمل ايه؟ هدوس على الفيديو الاصلي حلو، هنروح على اوبجكت ماسك حلو اهيت، حددت وحدد الخلفيه اللي ورايا معايا. مش مهم. ليه مش مهم؟ عشان انا كده هكتب كلام هخليه يجي من هنا كده عند ظهري، مش هخليه مثلا يشيل الخلفيه كلها. فاصلا انت عايز تحدد الخلفيه مثلا وما تقولوش اعمل ده وما تعملش ده عادي، او الماينس والبلس وتضيف براحتك من الالت والدنيا تمام. فانا هخليه يمشي مثلا على الفيديو كله على الحته اللي احنا محددينها ديت اهوت. عمل كي فريم حلو كده. وهخليها تحت الاوباستي اهو. فانا لما اكتب الكلمه تحت الحلقه الثالثه بس خليك دقيق بس عشان ايه الحلقه الثالثه من كورس المونتاج المبتدئين. حلو كده.
اهو الدنيا ظبطت. الحلقة الثالثة من كورس المونتاج. بس خليك دقيق، يعني مثلا عملت حركة غبية دلوقتي أوي الصراحة، خلينا نرجع تاني كنترول زد أهي، بس كده. خليك دقيق وأنت بتعمل إيه، وأنت بتعلق بتاع عشان الصوت ما يتبقاش الصورة. حلو. عملنا أوبجكت ماسك كتير، فنرجع للخطوة تاني عشان إحنا إيه عدنا الموضوع، ونخليها برضه تحت الأوبستي. دي الاصوات الكتيره اللي احنا عملناها بالاي اي. بالمناسبه مش عجباني، انا عاجبني الصراحه الافكتين اللي احنا حطيناهم اللي انا بستخدمه. انا رحت فين يا عم؟ انا بستخدمهم اللي هم الدينويز والريفيرب. حلو، اللي حلو. تيجي بقى نكتب الحلقه الثالثه اهو. معلش هنكتب احنا الحلقه الثالثه كنا كاتبينهم ورا، ممكن ناخدهم. دي تحت الفيديو الاصلي اصلا، تحت الفيديو اللي فات، فمش عايزهم خلاص لان انا كنت كاتب الحلقه الثالثه. حلو، ونخليها تحت البتاع اللي احنا حددناه اهيت. حلو حلو. الحلقة الثالثة من كورس المونتاج. بص هنا مش ظابط أوي، نعمل ايه؟ نخليه يصبر يا صاحبي اهو، هيعدي. الحلقة الثالثة من كورس المونتاج. بس انا كده مرضي الصراحه، بس انا مش هخلي بتاع كده، انا عايز مثلا حاجه تخش بيها الكلام. حلو، هنروح لفيلم امباكت ونروح على ترانزيشنز. وانا بستخدم الصراحه في الفونتات بحب استخدم ده اللي هو بتاع الاضاءه. الحلقه الثالثه شايف عامل ازاي؟ بس عايز اقللها بقى واسرحها براحتي اهي. بروح على الافكت نفسه واقللها في الحلقه اهي. بص بقت سريعه ازاي. طب هي عملت على الحلقه على كلمه الثالثه وما عملتش على الحلقه، هاخدها برضو على الثالثه عادي، على كلمه الحلقه عادي اهي اهي. في الحلقه بس انا عايز نهاية هنا، ونفس الكلام مع كلمة الحلقة. في الحلقة الثالثة بس انا مش عاجبني اللون اللبني ده عشان خاطر مش لاقي على جو الخلفية. هعمل ايه؟ هروح على كلمة الثالثة واغير اللون اللبني، اخليها مثلا انا الخلفية حمراء، اخليها حمراء مثلا عشان في جو احمر، فاهمني؟ اهيت مش احمر اوي برضو اهو. انا اعتقد كده انا مرضي. حلو كده، وعاملين شادو والكلام والدنيا تمام، قال لي الدنيا تمام كده ايه، انا مرضي. بس انا مثلا بحط حاجه اسمها جلو ده هقول لك بتاع لازمته ايه دلوقتي. جلو وبالمناسبه الجلو ده انا محملها من واحد اسمه خالد ميجا على اليوتيوب بريسيتس، ممكن تحملها. حلو، كل واحد لازم ياخد حقه. او تكست جلو حطيتها ماشي، واقعد انزل نشوف فين تكست جلو، تكست اي حاجه انت عايز تعدل عليها في الافكت كنترول او الجلو اهو. بقلل ديت خالص، شايف اللمعه ديت، شايف الاضاءه، واتحكم فيها براحتي اهيت براحتي. بس انا حاسس ان افورت هنا في الاضاءه، ممكن نعمل كده. حلو، انا كده مرضي عن النتيجه. وناخدها كوبي ونحطها على كلمه الحلقه. حلو اهيت اتعملت، بس مش تحس بفرق عشان هي لونها ابيض، وانا قاصد انها تكون لونها ابيض. شايف الشادو اللي احنا عملناه ده؟ ممكن نمسحه خالص ونعمل شادو. هقول لك ازاي نعمله. مثلا كلمة التالتة اهيت، شايف الشادو؟ هنعطلها حلو كده، ونكتب شادو في قائمة الافكتات. حلو، برضو خلي نيجي نفس الإضافة في حاجة اسمها 3D شادو اهيت. بص اتعملت ازاي، بقت 3D. انت مش هتحس بفرق كبير في اللي احنا شلناه عشانها اللي هي التانية. معلش الكاميرا فصلت، بس انت شفت النتيجة
لا الشادو وهكذا كده. انا مرت على النتيجه. التالتة بص هتخش ازاي. هي بس في خلل هنا عشان خاطر انا مديله مهمه صعبه. يعني انا مديله في الخلفيه اللي ورايا الشخصيه فيها وشين ووشي. فهنعمل ايه يا صاحبي؟ نخليه يعمل ايه؟ تراك كده سريع يمشي على التراك بس كده رايح جاي. في الحلقة الثالثة الاحمر ده ايه عادي. في الحلقة الثالثة من كورس المونتاج كده انا مرضي. الحلقة الثالثة كده انا مرضي جدا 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 جدا. بس شايف كلمة التالتة اللي تحت دي بتتحرك واللي فوق ما بتتحركش. خليها تتحرك ازاي؟ من برضو فيلم امباكت نروح على الافكتات، نروح على ديت ترانسفورم ونخليها تتحرك بس. في الحلقة الثالثة من كورس المونتاج كده انا مرضي بطريقة العرض. طب انا هسيبها كده؟ قلت لك لا، الساوند افكت بيودي الدنيا في حتة تانية. حلو كده. انا بستخدم في الانتقال ديت بستخدم الهوش عادي. حلو. نروح كلمة الهوش او عبد الهادي. معلش بس انا عامل اضافات كده خاصة بيا. ما تطمعش، مش هديك كل حاجة، لا مش هتطمعش. بس انا اصلا مش حاططها هنا، حاططها على الهارد ولا حاططها هنا برضو. نروح للاضافات، معلش اضافات جديدة ونروح للساوند. واكتر ساوند انا بستخدمها حيات. ننزل تحت. مشكلة انا وانا بحمل لكم الحاجة حطيت الفونتات فالدنيا عملت زحمة، بس عادي يعني سهل. اهو الهوش. واهم حاجة التنظيم يا صديقي، نظم عشان خاطر ما تتوهش. اهيت اهيت. بص كده تخش ازاي في الحلقة في ديت. الثالثة الحلقة الثالثة الحلقة الثالثة شايف تعمل ازاي؟ الحلقة الثالثة بس هنوطيها. قلت لك هنوطيها ازاي؟ دوس كليك يمين اديو جين ونخليها ماينس مثلا. تقعد تجرب. انا بخليها ماينس 7. في الحلقة الثالثة من كورس حلو كده. من كورس انا بص يعني مثلا انا عملت دخله من كورس من كورس المونتاج للمبتدئين. انا مثلا عايز احط فيديو، بيرول على الفيديو الاصلي. فهنعمل ايه؟ هشيل كلمه الكلام ده خالص. بص صديقي العزيز، في الحلقة الثالثة سيبك من الخلل ده، انا هظبطه مالكش دعوه. الحلقة الثالثة سيبك من الخلل ده اهو. هتظبط ازاي؟ نروح نخليه نقص بس ديت عشان خاطر انا هضيف فيديو. والله هو ظبط خلاص. عادي نخليه رايح جاي او رايح جاي. يعمل ايه؟ يمشي على الفيديو. الحلقة الثالثة من كورس المونتاج للمبتدئين. اعمل كنترول اس. دي هنجيب فيديو خارجي. حلو كده. فيديو خارجي بقى انت بتجيبها من اي موقع. انا في مليون موقع بستخدمهم، بس الافضلهم حاجه اسمها بيكس باي وحاجه اسمها بيكسلز. بيكسلز ديت بيستخدم للصور والفيديوهات. بيكس باي دي فيها كل حاجه، فيها باك جراوند وفيها صور وفيها فيديوهات وفيها ميوزك وفيها ساوند افكت، فيها كل حاجه ده. وفي حاجه برضو بستخدمها برضو انا عشان مشترك فيها، فري بيك. حلو كده. انت مش شرط تستخدمها دلوقتي عشان انت مش في البدايه لسه. فانا مثلا اقول له مثلا فيديو هستخدم مثلا واكتب مثلا ادوبي بريمير، حاجه خاصه بالمونتاج. بمؤاخذه ادوبي. ممكن اكتبه بالعربي كمان اهو. مونتاج حلو كده. جاب لي حاجات خاصة بالمونتاج، يعني ناس بتمنتج ومش عارف ايه، وجاب لي حاجات خاصة بالبريمير. ممكن انا دخلت في ديت. حلو كده. هيجيب لي مليون حاجة اهو. حلو. مليون حاجة حرفيا. مثلا ده عجبني. حلو كده. او ده شكلها حلو كده، شكل 3D عجبني. هنعمل ايه؟ هنحملها بقى فول اتش دي عادي. حلو كده. وبعد ما اتحملت نضيف على الفيديو. مثلا شايف الفيديو عامل ازاي؟ بص ثانية واحدة. من كورس المونتاج للمبتدئين بس. ونمسح والدنيا تمام. الحلقة الثالثة من كورس المونتاج للمبتدئين.
انت حسيت بفرق في الصوت؟ من كورس المونتاج للمبتدئين. عادي. انا بس عشان عملت على الفيديو ده ممكن ناخدهم كلهم كوبي ونحطهم على الفيديو الاصلي على كل الصوت اهيت، نحددهم كلهم. حلو كده. كنترول في. انت الحاجه اعملها مره واحده، بعد كده اعمل ايه؟ كنترول في على كله. خليك ذكي، خليك ذكي علشان خاطر ما تضيعش وقت. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس المونتاج للمبتدئين. اللي مش متابع الكورس معانا من الاول، تعالى بقى ايه اقول لك ازاي تضيف ترانزيشن. في برضو نفس الفولدر هنا مخلي لك تحمله. مثلا نروح للديسكتوب او عبد الهادي، مثلا هتلاقي كلمه انتقالات. بص عندك كم؟ عندك يجي 239. مثلا هستخدم مثلا الترانزيشن ده مثلا. حلو كده. ونحدد كده ونخليها في النص. طب مثلا او على خلفيه سوداء. ازاي نشيل الخلفيه سوداء؟ شايف في المود ده اللي هو بلند مود، ندوس نورمال، الاسود سكرين. ايوه بص كده. اللي مش متابع بص بس ايه، مبتدئين. اللي مش متابع الكورس، اللي مش متابع الكورس، اللي مش متابع الكورس. شايف اتظبطت ازاي؟ طب انا الصوت عالي، فيديو جين وقللها براحتك، او ماينس 7. اللي مش متابع الكورس معانا بس وظبط يا صديقي. ده بالنسبه لخلفيه سوداء. طب انا عايز خلفيه لونها ابيض، اشيلها ازاي؟ تيجي نصعب الموضوع. يلا اهو قول لي فين. مثلا ديت خلفيه لونها ابيض. حلو كده اهيت. بس نعمل سيت فريم اللي هو نخليه على مقاس اهو. حلو. في خلفيه لونها ابيض اهي، نشيلها ازاي؟ برضو من المود. احنا قلنا الاسود سكرين، يعني احنا لو دوسنا على سكرين هيشيل الاسود. طب انا مش عايز اصلا الاسود، نرجع مثلا خطوه كنترول زد ونخليها ديت. حلو. ديت اهيت، دوس عليها اهي الابيض يتشال. حلو. بس انا بوضح لك، انا مش هضيفها دلوقتي في الفيديو، بس انا بوضح لك عشان خاطر انت تعرف تشيل الخلفيه لونها ابيض والخلفيه لونها اسود. طب بقى عايزين نشيل الخلفيه لونها اخضر اللي هي جرين سكرين الكروما. نعمل ايه؟ نروح مثلا استنى، تعالى نمشي واحده واحده. مثلا قايل لهم لازم تشتركوا في القناه، وامتى نستخدم ده وامتى نستخدم. مثلا انا هقول لك دلوقتي ازاي نعملها. نروح مثلا اضافات عبد الهادي اهيت، اضافات. حلو كده. كرومة اشتراك. مثلا انا عايز اضيف الكرومة ديت مثلا. حلو كده. هنضيف البيرول. في خلفية خضراء اشيلها ازاي؟ حاجة اسمها الترا كي. يعني مثلا لو كتبنا كي اهي الترا كي وسحبناها وضفناها على الفيديو. حلو كده. هيجي لك اللي السهم ده اللي هو الالترا ده، اللي هو تدوسها وتحمل وتروح على اللون الاخضر اهي اتشالت. حلو. دي بقى ايه بقى؟ لو مثلا في كرومه رخمه تلعب فيها براحتك، تصغرها براحتك وهكذا. انا بس عشان الكرومه لون واحد كلها اهيت، فما تعبتش فيها، يا دوب سحبتها بس اهيت. وصلت. ما احنا كده عملنا في الترانزيشن 3 حاجات: الخلفيه لونها ابيض، الخلفيه لونها اسود، والخلفيه لونها اخضر. ماشي يا صديقي؟ ماشي. اهلا بيك صديقي العزيز في الحلقه الثالثه من كورس المونتاج للمبتدئين. اللي مش متابع، بص احنا اصلا في حلقه مخصوص هنعملها عملي، هنطبق ازاي مثلا نعمل فيديو مع بعض وريلز مع بعض والكلام ده كله. انا بس ايه بعلمك دلوقتي علشان خاطر وقت الفيديو. احنا بس ايه عشان ما نتوهش من بعضينا. احنا عملنا ايه؟ احنا عرفنا ازاي نضيف بيرول اذا كان صور او فيديوهات، وازاي نتحكم فيها، وازاي نحط ترانزيشن ليها. قلت لك فيلم امباكت. طب مش في فيلم امباكت؟ انا مثلا 2020 فيلم امباكت عامه انت ممكن تحمله عادي من اي نسخه وتضيفه عادي على اي نسخه. مثلا اهو فيديو ترانزيشن، ومثلا اي ترانزيشن وتحطه وهكذا. اتعلمنا ازاي نحط بيرول.
اذا كان صور او فيديوهات، وازاي نحطها بطريقه حلوه، وازاي نعمل ترانزيشن، وازاي نحط ساوند افكت، وازاي نوطيها ونعليها براحتنا. فاضل لنا في الحلقه ديت ازاي نضيف اللي هو بدائل الميوزك او الموسيقى، ونتحكم في برضه في الصوت بتاعها. تيجي نشوف مثلا احنا هنحط ايه مثلا في الفيديو ده. تعالى نروح مثلا في القنوات اللي احنا كنا حاطينها في اول الفيديو ونشوف ايه هنضيف ايه. يعني مثلا باك جراوند ديت، ممكن عادي نستخدم حاجات غيرها. طب والله عجباني، هحملها ونحطها قدامكم. حلو كده، سيبها بس تتحمل براحتها. اتحملت حلو كده، ونروح نضيفها على الفيديو. حلو اهو يا صديقي مونتاج. الحلقه دي يا صديقي هنتعلم بقى. صوتها عالي قوي، صوتها اعلى من صوتي. هنعمل ايه؟ قلت لك يا اما كليك يمين فيديو جيم، يا اما ايه في مثلا في 26 شايف السهم ده وتقللها براحتك. هي مثلا فنيات المونتاج. انا بخلي مثلا الصوت هي ملهاش حسبه، هي كلها مجال ابداعي فانت تتحكم براحتك. انا بخليها مثلا تحت 20، نخليها مثلا 23 مثلا. اللي هنتعلمه الحلقه ديت عدني معايا، بس اتمنى انت ما تنساش مني. اول حاجه هنضيف ميوزك وازاي نعليها وازاي نقللها، بس كده وايه مش بتغطي على صوتي فري. هعمل لك حوالي 300 ودي بتختلف. يعني مثلا في مثلا ساوند صوته اعلى، في ساوند صوته اوطى، وهكذا. فانت خليك ذكي بقى يا صديقي وشوف هتقلل قد ايه او تعلي قد ايه براحتك. مثلا انا مثلا اخلي اخرها لحد اخر الكلام. حلو كده، ومثلا نخلي اولها هنا. المقدمه اللي انت شايفها ديت هتكون التاسك بتاعك، انك تحط بيرول وتحط كل الحاجات. حلو. او ممكن نعمل حاجه مثلا انا عايز مثلا اقص لحد هنا. حلو كده، حلو عشان خاطر قد الصوت. بص بس الموسيقى عطلت مره واحده. بص عطلت مره واحده. طب دي حلها ايه؟ حلها بسيط. هدوس شيفت دي. حلو. شايف الختمه دي؟ شيفت دي هي بتتجمع منين؟ هي بتعمل تلقائي مثلا بالإفكت، او مثلا نروح عند اوديو ترانزيشن. شايف الباور ديت بتكون ايه هي الاصليه. ممكن نستخدم ديت، دي حلوه برضه. ممكن نستخدم ديت، دي حلوه برضه. فانت ايه في الاوديو ترانزيشن تستخدم براحتك. دي بقى ايه بتاعت كده. انا بحب استخدم حاجه تميزني، تخليني محترف شويه. مثلا الحته ديت، شايف ديت، ندوس هنا. انا مثلا عايز اخلي في اخر حته ديت صدى صوت. الصدى صوت اصلا بيتعمل ازاي؟ شايف الريفيرب اللي احنا كنا عاملينه للصوت؟ في حاجه اسمها صوديو ريفيرب. هندوس عليه كلمه اديت، هندوس على كلمه جريت هيل ديت. حلو. بص انت مش هتحس بفرق دلوقتي، بس هو في فرق. يعني مثلا نعمل كده اللي هي شيفت دي، ونصغر براحتنا ونكبر براحتنا الافكت اللي احنا حاطينه ترانزيشن. وديت نعليها. بص شايف الختمه بتاعت الميوزك بقت عامله ازاي؟ بقت مميزه. حلو. طب احنا خلصنا بقى الفيديو، عايزين نخرجه من البرنامج. نعمل ايه؟ هنروح مثلا على فايل ونروح على اكسبورت. فين اكسبورت؟ اهيت، وندوس ميديا. دي حاجه بس احنا بنحب ايه الاختصارات عشان الوقت. كنترول ام. حلو. كنترول ام، ونروح عند اللوكيشن اللي احنا عايزين نحطه في الفيديو النهائي، ونسميه براحتنا. مثلا عايز احطه مثلا في الفولدر ده، ونسميه اي اسم انت عايز تسميه مثلا، وندوس سيف، وندوس على فيديو ديت. بص بقى يا صديقي، عشان ما توهكش، انا عايزك تعمل الحاجات ديت اللي هي اتش 264 وتخليها تنزل تحت.
عند الفيديو من 10 ل 12 على حسب انت عايز الفيديو جودته عامله ازاي. انا مثلا بخليها من 8 ل 12 قصدي، انا بخليها مثلا 10 في المتوسط. حلو كده. قلت لك برضو ايه، بحدد مكانه سيف، بدوس ايه اكسبورت. بس كده يا صديقي عشان ما نتوهش من بعضينا، عرفنا ازاي. بس بعيد لك بس اللي احنا عملناه النهارده عشان خاطر خلي بالك محاضره فيها فنيات كتير وعايزك انك تجرب اكتر. حلو كده. ضفنا عملنا ايه، حسنا الصوت، ضفنا ساوند افكت وازاي نتحكم فيها، وقلت لك ازاي تحمل الساوند افكت والحاجات اللي انا حاطه لك والترانزيشن فور فري، وعملنا البدائل الميوزك وبرضه ما هتلاقيها في الديسكريبشن، وده اللي عاملها مش انا اللي عاملها الصراحه، وازاي نتحكم فيها نعليها نقللها براحتنا، وازاي برضه نعدل الصوت قلناها. وعملنا ايه تاني، الساوند افكت وبيرول اذا كان صور او فيديوهات قلت لك الطريقه. حلو كده. وازاي تشيل الخلفيه في الترانزيشن اذا كان خلفيه بيضاء او اذا كان خلفيه بيضاء او اذا كان جرين سكرين اللي هي كروم. وبس كده يا صديقي، دي تكون نهايه محاضرتنا النهارده. اتمنى انك تطبق معايا وتبعت لي على جروب الواتساب عشان خاطر نطبق كلنا عملي، عشان خاطر الموضوع يثبت هنا. حلو كده. واتمنى ان انت ما تكونش اتفرجت على المحاضره كده والسلام، تكون طبقت معايا خطوه بخطوه عشان خاطر زي ما قلنا وهنقول المونتاج بيتنسي بسرعه. فبس اتمنى تكون المحاضره عجبتك زي ما قلت لك. وبس يا صديقي، اشوفك المحاضره الجايه يوم الجمعه الجايه، محاضره قويه جدا فهستناك فيها. الى اللقاء يا صديقي، الى الجمعه القادمه. سلام.